صلى الله عليه وسلم: خير الأمور أوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن البردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا بعلومه معلوم آمين يا رب العالمين، أنه قال: باب قول الله: ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم مقالهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة